السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنقول مع بعض تفسير رؤية الاستحمام في منام للحامل. وإذا رأت المرأة الحامل إن هي بتستحم أو بتاخد شاور بمية كتير، فده بيدل على تيسير الولادة، وإنها تمر إن شاء الله بسلام، وإنها تقوم هي ومولودها بسلام وصحة، والله تعالى أعلى وأعلم. وإذا رأت إنها بتشرب ماء عذب جميل وكان طعمه جميل، فده بشرى ليها بقدوم الخير والرزق، ومولود صالح هيكون بر بيها وبوالده، وهيكون ذو شأن عظيم، والله تعالى أعلى وأعلم. فضلا وليس أمر، ما تنسوش